هاد l'application هادي تقدر انها تنقذ الحياة ديالك او الحياة ديال الوالدين ديالك او الحياة ديال الاطفال ديالك. قرب لعندي هنا. هاد l'application هادي ضروري تكون عندك في التليفون، ما تقولش ليا انه ما عندكش في التليفون. هذه الاخوان، هذا التطبيق هذا الفكرة ديالو بسيط، بكل بساطة تدخل ليه تيعطيك الصيدليات اللي حالين permanence، بمعنى تدخل ليه تختار المدينة ديالك انت، تيطلع لك les pharmacies او الصيدليات اللي تيكونوا مفتوحين على سبيل المثال في الليل او لا في النهار. فملي تدخل ليه بحال ما هكا تيعطيك الصيدليات اللي محلولين سواء بالليل او لا بالنهار. على سبيل المثال هنا في كازا كما تتشوف تعطيك السمية ديال ال pharmacien، تعطيك ال localisation ديالو فين كاين، تعطيك المدينة والحي، وتعطيك ايضا مده العمل امتى تيخدموا هادو. وايضا في بعض الصيدليات تيكون ايضا الرقم ديال التليفون باش انك تتصل بهم. فعلى سبيل المثال هنا كاينين جميع المدن ديال المملكة المغربية. الا جينا مثلا هنا على سبيل المثال نختاروا الحسيمه بحال ما هكا، فتيعطيك ايضا الصيدليات اللي تيكونوا محلولين. من طبيعة الحال انا تنظن ما غاديش يكونوا فيه كاع الصيدليات ديال المدينة كاملين، ولكن على الاقل لربما الا حصلتي مثلا شي نهار يقدر ينفعك ولو بشويه، يعني شوية احسن من بلاش. انت تتختار المدينة ديالك، تتختار واش النهار ولا الليل، وكما تتشوف هنا تيطلع لك الصيدليات اللي مفتوحين. فهاد l'application هادي اخوان بكل بساطة هذا هو الاسم ديالها، Pharmacie de garde. الا جينا ندخلوا ال Play Store راه متوفرة، télécharger ها. انا عارف انه من طبيعة الحال تنظن ما غاديش يكونوا فيها كاع ال pharmacien ات اللي تيكونوا محلولين، ولكن غادي تنفعك خصوصا الا كنتي ضيف او لا سافرتي لشي مدينة اللي انت ما تتعرفهاش. مازال في مدينتك تقدر تكون ال pharmacien اللي تيكون permanence او ديما خدام في الليل مثلا او في النهار، صيدلية الحراسة. هذه كنتي مسافر لشي مدينة ماشي ديالك، لا قدر الله احتاجيتي شي دواء ولا شي حاجة ما تعرف شنو كاين، هاد l'application هذه غادي تنفعك ولو بشوية. فكما تتشوف عاطيك حتى النمرة ديال التليفون، يعني تقدر انك تعيط لذاك la pharmacie قبل ما تمشي لعندو، او لا تعيط لهم يوريك localisation في حالات ما فهمتيهاش من l'application. فالاخوان هذا partager ه مع الاباء ديالك، partager ه مع الولاد ديالك، partager ه مع الفاميله ديالك، لانه يقدر ينقذ الروح ديال شي واحد. تحياتي.